يعني كان في شيء بسيط يعني ما يذكر، لأن أول شيء تتقسينها أنه هو ما عنده أي ترددات، ما عنده أي خوف. يعني هالسنة في شيء زيادة. بحاول قد ما أقدر أسوي اللي عليه عشان أوقف هذا. بس وين يوصل هاي السؤال، وين يوصل؟ هذا كان عالم ثاني، كان عالم الصبر وعالم يعني لا ما اتفق معاهم ابدا. كل شيء ان لاين. أمير اي امير أميرنا؟ اي نعم، خالصة تأهيليات. أمير صح؟ اي امير. لا قنوع، وثانيا يعني منطقي. أحياناً تكون بالهمس، أحياناً بالكلام، أحياناً بالشعور والأفعال، وأحياناً بولا شيء من هالأشياء. إيه أول كلمة كذي تي في بالك؟ اللي فكرت فيها. أحياناً كذي تكون الأفكار. صبري لا أنا الحين خلنا أشرح لك. لا لأن أنا الحين بشرح لك إنه وأحياناً إفلاسنا منها ممكن يخلينا نمر في أصعب الأوقات. لا هو حاط 1000 جواب حق سؤال. شنو لو تكرر كل شيء عشناه؟ خلنا نكون واقعيين، صح ولا لا هدى؟ شنو لو النتائج نفسها وإحنا في كل مرة نحاول نصحح أخطاء؟ تبين الصدق؟ إيه بالصدق. شنو لو عدنا نفس الكلام؟ خليني ساكت احسن. شنو لو حسينا بنفس الإحساس؟ شنو رده كان لك؟ مو بقول لك. شنو لو اليأس تمكن منا وقيدنا بقيد ما ينفك لو مهما صار؟ حرب وتذكروا كلام. شنو لو بكلمة واحدة لا أكثر رجعنا نحس بعزم يمكن من زمان فقدناه. أشياء راح مع الوقت راح تعرفين. وقتها بس ما بنلاقي مكان لا لأحياناً ولا لشنو لو مهما صار.
resting well. Very cool. سوينزر كانت مسؤولية كبيرة. وجود الملك تعرفين؟ لازم نفوز. يعني ما كان عندنا خيار. لازم نفوز. ما كان عندنا خيار. كل شيء ممكن يتغير، التفكير، النوعية، الطريقة، كل شيء ممكن يختلف إلا هاللحظة. السباق كان حرب نفسية أكثر. جمعت فرسان ال 120 وقلت لهم صار لي 8 شهور مجابل خيلكم ليل نهار. يوم واحد عطوني رخصة منكم، مرخوصين على الخيل هذه وفكوني من شركم. أنا عندي حربي بروحي في ال 160 وسباقي وخطتي بروحي ومسؤوليتي بروحي، فأنتوا عليكم المسؤولية وعليكم الأمان. الخيل جاهزة لأي شيء، وشوفوا الممشى شلون يصير وانتوا تحكموا في السباق. فالحقيقة فرسان ال 120 قاموا بواجب من أروع ما يكون. عندنا فرسان في مجال يعني الجونيور يتعلمون وأدوا أداء طيب، وعندنا فرسان أول مرة يركبون في أوروبا أدوا أداء طيب، وعندنا فرسان خبرة وبعد أدوا أداء طيب، فما قصروا الحقيقة بالنتيجة. ما كان في أبيض هني. هو الصراحة يعني الريس كان ماشي مرتب يعني لأبعد الحدود. يمكن أفضل 160 خرجير يعني ركبناها. كنا رايحين بعقل. السبيد كان يعني ممتاز، يعني كان بيرفكت. وبعدين انا كنت راكب حصان اللي الشيخ ناصر ماخذه من عند عبد الحق كادي. نعم، لي ثالث في الجونيور. كان هو من احسن ما يكون الصراحه. هني يعني ما كان بارد نفس البحرين، كان وايد يعني عادي. وطبعا السبيد يعني يختلف، بس انه ما كان يعني بالبرود اللي هو فيه. بس ما حلفنا الحظ انه ضلع. بس يعني ضلع very soon المرحلة الثانية. هو الصراحة يعني كان في شيء بسيط يعني ما يذكر، بس كانوا مشددين في البداية. يعني طلعوا يعني مثل ما شفتوا انتم يمكن 40% من الريس مطلعينها، او يمكن النص مطلعينهم. يعني طلعونك على اقل شيء، يعني ما في بي احنا عندنا يعني. وثاني شيء في بعد في القوانين اصلا في الاف اي انه مثلا لو طقه او طقتين مسموح لك. هو كان بس يعني انا تصوري انه اشوف انه يمكن لانه هو بس اول ما بيقوم التروت هني اللي شوي لانه هو هافي شوي، عقب يروح ممتاز ويرجع ممتاز. بس يعني هاي قرار لجنه. في كل سباق نشارك فيه الأكيد أن نبغي نروح بكامل قوتنا ونطلع بأقل الخسائر، وأتوقع هذا اللي صار فعلا، لأن احنا نسيطر على منصة في 120 في سباق مثل وينزر. هذه يعني شيء يحسب حق الفريق في المقام الأول، يحسب حق
نوعية الخيل اللي تم اختيارها حق هاي السباق، انت قلت انت قعدت معاهم 8 شهور وبعدين اعطيتهم الحرية، بس قرار السرعة كان قرار منك، لأنه واضح انه يعني هم كان يبون يصفون. سرعات عالية، كنا في سرعات عالية جدا. اضطريتوا ان انتم تمشون في سرعات عالية عشان سبب؟ نعم. طبعا ما كنت متوقعتها، لكن الحمد لله قدرنا ان احنا نأدي رغم السرعة اللي صارت والمسافة اللي احنا قطعناها. بس بعد يعني هي كانت تحتاج جرأة، لأن مثل ما أنتم كنتوا تبون تصفونهم كان في محاولات إنهم يصفونكم في 120. صحيح. ومحاولات يعني مو سهلة. وحاولوا قد ما يقدرون إن يفتكون عنا مثل ما احنا نقول، يعني إن يضيعوننا في التراك. بس الحمد لله إن فرسان سمو الشيخ ناصر عندهم الخبرة الكافية إن نجاري هالسباق. صحيح. ما كانت محاولات سهلة، الكل كان يجي سنب الثاني. أول 3 مراحل كانت يعني يا احنا نطيح يا هم يطيحون، يا احنا نوصل، بس نبي نوصل اكيد. ولكننا تعرفين اجواء السباق وقتها يوم يوصل الحصان ما نعرف ايش بيصير الين ما يدخل الغريه ويفحص في دقيقه او اقل، نعرف انه لا فعلا جاهز. انا حطيت المخاطره في المرحله الاولى بعرف، لان انا يعني كنت واثق 100% ان الخيل جاهزه جاهزيه تامه، عندها القدره انها تروح على السرعه. صح انه هو كان راكب 160، بس كان توصل لنا كلام ان الشيخ يقول لكم سووا 1، سووا 2، سووا 3. كنا نوصل ب 31 33 نوصل نريد ننزل. اول مرحله يعني خصوصا ان في حصان من الامارات يعني شو اقول لك جدم عنه واحنا لحقناه. اول مرحله كانت مرحله صعبه. من الحصان اللي جدم؟ والله ما يذكرني اسمه، بس وراه احنا طبعا ما خليناهم ولا واحد فيهم، احنا وياهم وهو ويانا. فما غامرنا الحقيقه، احنا اعطيناها الخطه اللي هي تناسبها، واثبتت لي الخيل انها قامت تدخل وتفحص اول الخيل، فعرفت انها خلاص الخيل تركض في الكومفورت زون تبعها، ولو ان احنا كنا نضغط. اصرار سمو الشيخ ناصر كان صراحه يعني متابعته معانا والحرص اللي كان عنده عالي، فصراحه كان وايد مركز على ذي السباق. احنا تاثرنا يوم فزنا على الحصان اسد واستبعد في الفينش، هالشيء اثر علينا. وكان فوز يعني مستحق عظيم ذاك اليوم، بس يعني ساعة القرارات مو في يدنا يعني. فقلنا لازم احنا في هالسنه، مع ان وينزر توقفت 2 بسبب الكوفيد، قلنا ان احنا هالسنه لازم نطلع بصوره تكون نفس الصوره اللي طلعنا فيها في النسخه الاخيره. والحمد لله صراحه يعني انا دار كله مجوري، ما يهمني جيت الاول او الثاني او الثالث او الرابع. عندنا دي جي دي وعندنا دار كله مجوري، صراحه ادوا اداء يعني فوق الخيال. سووا افرج، انا اروح على الافرج سووا 24. طبعا افرج اسد كان 24.6، هم سووا 24.1. طبعا يوم شفنا ما في منافس قررنا نرخف السرعه. يعني صح ان المرحله الاخيره ما سوينا سرعه، سوينا افرج 20، رغم ذلك سباقنا كان اسرع عن سباق اسد. اول مره تصير انه يسوون 26 اولموست 26. يعني انا ما صدقت الا يوم رحت حق الرزول، لان شفت الخيل ياتو فحصت. انت متى تنتبه على السباق؟ يوم تشوف حصانك يتاخر تقول في شيء خطا. فشفنا الخيل ياتو فحصت. عقب المرحله الثانيه انتبهنا حق السرعه، شلون يسوون 26 اول مرحله تقريبا، وايد مسرعين. فساعات بالعكس اذا انت عندك المقدره انك تخلص السباق من اول مراحل بيكون وايد افضل، عشان ما تتعب في الاخير. الخيول اللي جايه خيول كواليتي، الضمر تغير، التمرين تغير، نقوه الخيل للافضل.
حطت فحوصات مال خيل، فحوصات يعني ابهرت الجميع. فحوصات الخيول قاعد تكسر دقيقه وبشيء بسيط. وكان في حصان صراحه كنت انا بعد متامل فيه خير اكثر من داركو. كان الحصان اسمه SM جغريكو. زين. كان راكبه سلمان. اي اللي طلع من الاولى. صراحه الحصان يعني ما نحب نقول انه ليم او مو بليم، في النهايه ما حد بيصادقك ان الحصان ليم ولا مو بليم. اي ولا الحصان والله عمره ما ضلع، ما حد بيصادقك، هذا شيء بينك وبين نفسك. يعني الواحد ما يحاول يغش نفسه. بس الحصان كان بخير، ما في شيء. الحصان عنده فاني تروت، سوى عليه بنل، طلعوا الحصان. بس يعني قدرنا نعوض بالخيل الباقيه، قدرنا نعوض بداركو والفرس اللي ركبته شهد. والثالث اللي من الرعب؟ لا، هي حصان جديد يعني. قاعد جبناها الريس ذي حق يخلص حصان ولا 120 ليره. بس هو ما خلص، هو مركز ثالث في وينزر. لان الشيخ دعي رضى انه يكون هو المركز الثالث. احنا في البدايه رضى؟ ما كان يبينا نخسر ولا كان يبي هو يخسر. فاحنا اول ما طلعنا لو ضغط هو كان بيخسر؟ كان بيخسر. اعتقد انه هو القرار اللي اخذه كان وايد ذكي وايد حكيم. اولا الحصانه ما بيكون بروحه في اللوب. ثانيا الحصان اول ما جه القريه في المرحله الاخيره يعني اخذ 19 دقيقه كان بوردر، ودش الفحص كان يعني نص. لا، الحصان تروته زين وكل شيء، بس اول ساعه حطت القلب فوق، ثاني ساعه طاف. ف يعني هو رضى بالديل، احنا كنا بنروح. من اقترح عليه الديل؟ لا احنا ما صراحه هو يطمن نفسه. ايه طبعا الشيخ ناصر قال لي هو اقترح الديل؟ اي الشيخ ناصر قال لي قبل ما يطلع هو كان في 160. ايه قال لي جناحي الهاشمي الاول وشهد الثاني. قلت له الله يطول عمرك. والشيخ دعي؟ كان الشيخ دعي ويانا. ايه قال لي الشيخ دعي بس خله اللي يفوز يفوز. انزين. يعني انتم روحوا سواء شهدت الاول او الهاشمي او الشيخ دعي، اللي الاول يستاهل. فاحنا طلعنا ضغطنا. فالشيخ دعي كلمني ليش ضاغطين؟ انزين. قلت له والله احنا ضاغطين لنا محمد قال لي الاول الهاشمي والثاني شهد. اذا انت بترضى بالثالث احنا بنخف. فقال انا راضي بالثالث. فخفينا السرعه سوينا 21. هذه اللي اقول لك. قنوع الشيخ دعي قنوع. احنا ما تنزلنا في المركز الاول، احنا موجودين لكن الفرق ثواني، لكن لو في منافس ويانا. لا قنوع، وثانيا يعني منطقي. ويمكن احنا كنا نخسر الاول والثاني والثالث لان بتاخذ الريسك وبتروح على سرعه 30. اولا الحصانه اكيد ما بينزل. يعني هو حصانه تقييمه حق حصانه كان ممتاز 100%. مثل ما قلت لك احنا اذا نطلع من ديارنا رايحين نشارك بطوله خارجيه نشارك تيم واحد. صحيح انا اميل حق فريقي. اي بس لو هم ما تنازلوا. هم ما تنازلوا، احنا ما تنازلنا. احنا وياهم لاخر نمط. لو في خصم ثالث رابع ويانا من دوله ثانيه من فريق ثاني اكيد ما بيكون الوضع بندش بكل الاريحيه. اي زين. شوف السؤال كالتالي، لو انعكست المواقف، لو انت كنت مكان الشيخ دعي والشيخ دعي كان مكانك، كنت بتاخذ نفس قرار الشيخ دعي؟ لا مستحيل. لا. احنا متهاورين. لو تدري ان حصانك ما بيكمل بعد ما بتاخذ نفس قراره، عشان شو يقول لك الشيخ دعي قنوع. اي هو الصراحه نعم هو قنوع، بس احنا متهاورين. يعني احنا ما اعتقد ان بناخذ القرار ذي بننافس. اي انا بس اللي ابي اعرف ان الحصان اللي هي ثالث، لو كان القرار ان انتم ما ترضون بالثالث كان يقدر يدخل في تشالنج مع الاول والثاني؟ اذا مو بالاول. الحصان قوة من تراك من قلب، ما عنده مشكلة يعني، كان عنده باء الزود. ليش ما دخلتوا في التشالنج؟ قنوعين. القناعة سلاح ذو حدين، وهذه الحد
اللي وصلتنا له في 120 بس. أما بالنسبة لل 160 هذا كان عالم ثاني، كان عالم الصبر وعالم يعني الواحد يحط إيمانه في حصانه وخطته ويمشي. حسيت ان انت ما كنت تبي تصفي احد اصلا ما كنت ابي اصفي احد، احنا كنا متساويين ومتهادين ومشينا سوا الحقيقه ويا فرسان الامارات، كان معانا فرسان من فرنسا وفرسان من دول اخرى، لكن يعني احنا عموما ويا فرسان الامارات عندنا هدف اكبر. يعني سباق وينزر غالي علينا صحيح، ونكمل السباق ونؤدي اداء طيب في السباق كان مهم، لكن بعد تأهيل وتجهيز الخيل لبطولة العالم كان أهم. فإحنا كنا نبي الشعرة هذه اللي ما بين إن إحنا نأدي أداء قوي والله يشرفنا بالفوز أمام جلالة الملك وضيوفه، أو إن إحنا بعد نعرض خيلنا للخطر. هل كثر كنت واثق من فالنسيا؟ شوفي الحقيقة كانت علشان اخترت انه لو صار اي شيء بالضبط بتضحي فيها. كانت هي الصراحة نجمة السباق ذاك اليوم، الحقيقة تنقال هي كانت نجمة السباق ذاك اليوم، والحمد لله اللي كسبنا بطلة. هي بينت من البحرين ترى، بس بعد كان في شيء غير في وينزر فيها. صح. هي أدت بالنسبة فوق حق سباق الممتاز. من هالنوعية. اي لا فوق الممتاز أدتها، مو بممتاز، فوق الممتاز. راح تكون يعني اسم خطير. صح. وينزر يعني الحمد لله ذاك اليوم جات جاهزة 100% وأعطتنا الأداء اللي احنا كنا نتوقعه. ما شاء الله تبارك الرحمن، هاي الفرس إذا تمت ساوند لين بطولة العالم ما راح تنسبق، وتذكروا كلامي. إذا تمت ساوند ما راح تنسبق هاي الفرس. ما شاء الله خلصت 160 ولا كأنها راكبة، مرتاحة ما شاء الله. يعني أنا أتذكر من سنة أرسل لي صورتها الله يطول له في عمره، قال لي هذه مشروع بطلة وراح تأدي في سباق كبير. من سنة طرش لك؟ من سنة، وعندي المحادثة وفعلا أبهرت الجميع كركفر، يعني أداء، يعني تروت ما اختلف من بداية السباق لنهاية السباق، ولو السباق كان فيه بوس كونديشن راح الفرس تاخذ هذا البوس كونديشن. ومن يوم البحرين الله يذكره بالخير يعني جعفر قال لي انت زايد يعني بتشيل لك واحد من السيوف عاد اختار اي واحد. ايه سوي اللي عليك والباقي على الله. يعلم الله انه قال لي من البحرين ان هذه الفرس بتي على خط الفنش شايلت لها سيف. والحمد لله رب العالمين بينت الفرس من اول مرحله ان الفرس يومها ما شاء الله، يعني كل المؤشرات الفرس يعني من اول ما جات اللوب بينت ان الفرس مو بتنرفزه، وبينت انها تكسر الدقيقه. يمكن لو تلاحظينها ان قلبها ياخذ يمكن 45 ثانيه. صح ما شاء الله. يعني انا اصلا من اول مرحله كنت مرتاح منها، كني حاسس اني انا بفوز عليها. مع ان هذه اول 160 صح؟ نعم هي اول 160، لكن الله يطول بعمره ابو حامد كان متفائل فيها. اي نادرا يعني ما تحصل احد يعني في اول 160 بيصمد بهاي الطريقه. نعم هي شوفي الفرس كل من قال ان هي ما تصلح حق 120، يعني الله يعلم الله الاثنين، يعني ابو حامد الله يطول بعمره اسمه الشيخ ناصر وجعفر رشحوها حق 160 وقالوا ان شاء الله ان الفرس بتبيض الوجه. انا هالقد كنت واثق، انا كلمني جلالة الملك قال لي شاركني خطتك. اي والله قلت له طويل العمر لا توصي، خطتي ممتازه، انا بمشي على افرج 21 20. الساعه 54 انا عندك في القريه عشان احسب حسبتها ويايته في القريه. هاي قلت له الصبح؟ اي والله لا اليوم اللي قبل قلت له الساعه 4 نفس الوقت؟ قلت له الساعه 54 بكون في القريه، فانت عاد وضيوفكم عندكم الترتيب. هذا ممشاي، انا بكون عمي ذاك اليوم. فانا عندي خطه اذا هم حركوا خيلهم وراحوا ودفعوا بالبيس، عندي انا فالنسيا هي الوحيده اللي قادره انها يعني تسامت وياها من ستارت تو فينش وتقدر حتى تفوز. من الصبح وانا جاهز حق كل الاوامر، اذا في حد ضغط قدامي يعني حط البيس راح انا اضحي واروح وراه، لان انا بكون اجهز حصان من الخيل التيم اللي فينا. وكان رائد بيضغط معي، فكان بحامل طال عمره كان متفائل في الفرس.
حتى لو كنت ضغطها كل الترشيحات ان انا وياي حصان هنا بنوصل لخط الفنش. انا بطلع في الانطلاق وبشوف اذا هو مسكوا وياي وسايرنا وصار ممشى واحد ولعبه صبر اللي لاخر مرحله ويصير اللي يصير ونحل يحلها الف حلال بين كل مرحله ومرحله، فهم بيمشون على ممشاي. فالحقيقه يوم انطلقت لقيت كل الفرسان وياي وقالوا لي الفرسان بصريح العباره احنا وياك في امرك. قلت بيض الله ويوكم، عيل احنا بنمشي هذا الممشى. اوكي. والفحوصات بيننا والقلب بيننا والمراحل بيننا والتوفيق ان شاء الله عند الله. فوصلت الفت جيت، دخلت عند الفت على الفينش لاين 4:48. الملك قدامي يطالع الحصان، كلمت تليفون قلت اعطوا الملك خبر قولوا له مسامحه قدمت دقيقتين. اي والله. بس يعني انا لما اشوف هاي الفوز واشوف هاي الحصان احس انه ترى يمكن لو اي ظروف ثانيه صارت في السباق يمكن ترى ما كان احد يقدر يجاريه لسببين. السبب الاول ان انت كنت جدا راكد وهاي شيء يمكن صعب حتى عليك ان انت تسوي مو وايد من طبعك. اسمه الشيخ ناصر يقول انا اول مره اي وينزر اشوف ذي كل المناظر، يقول انه العاده اي كلها حدنا في السرعه مو يمدينا نمر عليهم ونشوفهم عادة. كنا رايحين بعقل يعني صراحه مشينا بتكتيك وبعقل فوق ما تتصورين. والسبب الثاني انه لا ترى فعلا الحصان عطى كل اللي انت تبيه منه. بالضبط. لا الحقيقه الحصان ما اخترت نبدل الخيل الا عرفت انه هذا الحصان قد المسؤوليه. تابعته في التدريب، تابعته في التفحيم، تابعت دمه، تابعت طبعه، اكله، كل شيء. استبعدت 4 روس كانوا مرشحين انهم يكونون لي. 4 روس طول شهر رمضان وانا احلل هال4 بلين ما صفيت على هذا. بس لاخر لحظه كنت بتركب حصان من الرعود صح ولا؟ نعم اللي يركبه رائد. ايه احسن ما ركبته طلع من الثالثه. الليم وارد فما حالفني الحظ، يعني كنت ميول مرحلتين قدام، فمرحله الثالثه يودته شوي ورا، كنت متنرفز قدام كان يخاف. ففي الفحص يعني دشينا يعني يمكن برد الحصان لان شوي تاخرنا في الفحص داخل، فبرد فضلع الحصان. بس هو حصان الصراحه كان زين، يعني قلب يفحص من احسن ما يكون، في التراك من احسن ما يكون، بس انه ما توفق. اي نعم. احنا كنا واضحين وياه وسموه يعرف ان الخيل تتعرض لاصابات. الحصان خلص جميع تمارينه، اخر اسبوع السباق الحصان ما كان بخير وعنده خبر بالموضوع ان الحصان ما كان بخير، ولكن احنا اضطرينا نجيب الحصان من دبي اليه ونزر نحطه اخر الاحتمالات، لكن الحمد لله رب العالمين تدارك الموضوع. وفي كانت خيارات ثانيه انه بين فالنسيا وبين الحصان اللي عن طريق المدرب الفرنسي بيير. ولو انا كان شعوري كله اني اروح ويا فالنسيا. هاي سؤال انا ما سالته، ليش عيل ما اخذت فالنسيا؟ لان الفرس في نهايه الامر فرس. ثانيا افضل الى عبد الرحمن، انا افكر ابعد، هي يمكن تفوز اللي في وينزر، بس حق بطوله عالم بتحتاج فارس مثل عبد الرحمن على الاقل يكونون يعني بالسرج بكل شيء 75. انا بحاول في بطوله العالم اني اكون بالسرج وكل شيء 75، بسوي قد ما الحين كم؟ الحين 77 76. انا في وينزر كنت 75، اليوم 76. اوكي. بس هذه بدون سرج، فانا عندي 4 كيلو ازيد من كل الفرسان دائما. معناه مو بوايد لكن ساعات يهم. ففالنسيا احس ان 75 از ماكسيمم لها. من كذي انا على طول رحت على حصاني الثاني. من يكون هالحصان الثاني؟ مو بس بطل وينزر 160، بين كل كلمة وكلمة سمعته وبتسمعون بطولة العالم، خيل بطولة العالم، نوعية، كم، تأهيل، أحسن، أسوأ، يمكن ما نعرف وبعد، بس الخلاصة إنه أعرف إنه من وينزر وأي سباق الحين بنروحه دائما نشوف بطولة العالم هاي رقم 1. يمكن إحنا في كل سنة
كنا نحضر وكان في خطوات وكان في خطة وكنا نشوف يعني كل شيء بالتفصيل. هالسنة ما أدري إذا سموك بتقول لي هي سنة غير ولا بتقول لي هي سنة فيها ملاحظة جديدة ولا هي سنة لا نفس كل سنة. تبين الصج؟ إيه أبي الصج. تبين الصج؟ تبين الصج؟ كنت أنتظر جواب هالسؤال أكثر من أي سؤال ثاني. تبون الصج؟ على مدار ال5 سنوات اللي طافت أنا صادتني ردة فعل من كل بطولة عالم نحضرها. كنت أشوف كل شيء صح، بس أعرف إنه في شيء أنا ما أعرفه، في شيء أحسه بس بعد ما أعرفه، في شيء يمكن زرع في قلبي الشك ويمكن اليأس في لحظة. تبين الصج؟ إيه أبي الصج. أبي الصج، وأنتوا تبغون الصج. وأنا قاعدة في هاللقاء وأنتظر الجواب. كل اللي كان في مخي حزتها شنو بيجاوب؟ هل الشك تمكن منه؟ بس أحس هالسنة سنة. بس هاي الإحساس ما يالك إلا لأن في شيء عطاك هاي الإحساس. الخيل جاهزيتنا غير، كل شيء ان لاين حاليا. ولو ترى احنا قاعدين نتكلم 5 شهور من كاس العالم الحين. مو تو الناس، تعلمنا انه مو تو الناس، كلش مو تو الناس. ما في وقت وهذه الحصان 160 بيقطعها، مو بشيء بسيط يعني. صحيح ان الوقت طويل ان الحصان يسوي ريكفر لبطولات العالم، لكن ما في وقت للتأهيليات. الفريق بشكل عام، ما نقول فيكتوريز ولا نقول الرعود ولا نقول الفرسان ولا نقول، بالعكس الفريق الملكي بشكل عام قاعد يجتهد، وقاعد جميع المدربين قاعد تطلع الصفوة من خيولهم، إن كان في خيلهم والله إن كان في مشترى. الله يطول له في عمره، مو بمقصر عن الجميع، فاتح المشترى. إذا حصان بيمثل مملكة البحرين بيكون خير تمثيل، ما بيتأخر عنه في المشترى. يعني خاصة اللي عنده خيل جاهزة اليوم وباقي له 5 شهور مشكلة. صح، متعب أكثر إن الواحد يسوي مينتننس من تجهيز إن حصان يوصل يجهز له 5 شهور. فإحنا عندنا نوعين من الخيل، خيل لحد الآن مو بجاهزة وخيل جاهزة 100%. فهي يعني معضلة كبيرة بالنسبة لي كمدرب، وخاصة الحين أنا أتابع عن قرب مع المدربين، لأن خلاص إحنا لازم نتحول إلى فريق واحد. صح. وصار تركيزنا وجهدنا واحد. بس مرة ثانية أكرر لك، السنة سنتنا. هي إن شاء الله، والكل يتمنى ذي الشيء. وأصلاً يعني هي كبطولة، هذه كأس عالم وهذيك بطولة عالم، يعني هذه كاسم أقوى من ذيك. يعني لو هذه تفوزين فيها يعني تغطي، يمكن تتكلمين عن الفريق كامل، يعني 20 سنة اللي طافت. هاي كأس عالم، هاي كل 4 سنين تستوي. اي صح، اوكي. نفس اللي كانت في أمريكا. فهذه إذا تفوزين فيها أنت تتكلمين عن هاي ترى آخر نسخة صارت منها، فاز فيها الشيخ حمدان على اليمامة في 2014. يعني من 2014 ل 2022 هو حامل اللقب. النتائج غير هالسنة لأن ابتديناها في وينزر. نعم. هاي كان المؤشر الأول اللي نقول أن نتائجنا غير. كل شيء everything is in line على قولتهم. لأن شوف، إذا أنت بتركز لي شوي على النوعية، لأن هي تقريباً هو كل شيء نبحث عنه إحنا في كل سنة، أوكي؟ على مر السنوات اللي طافوا، عقب كل بطولة كنت أسمع أو كنا نقول إنه لا، مثلاً النتيجة اللي إحنا حققناها الأفضل كانت مع تريدر. حتى الآن ما حصلنا نوعية حصان يؤدي الأداء اللي أداه تريدر. صح. هذه السنة تعطيك الإحساس إن في نوعية حصان بيؤدي أحسن من تريدر. شنو الرد كان لك؟ مو بقول لك. الخطوة اللي خطاها سموه يمكن في البداية كانت بينه وبين نفسه. ولا لا؟